سورة القدر سورة القدر مكية. مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه إنا أنزلناه في ليلة القدر في ليلة القدر. وما أدراك وما أدراك ما ليلة القدر. ما ليلة القدر. ليلة القدر ليلة القدر قدر خير من خير من 1000 شهر. 1000 شهر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة تنزل الملائكة والروح والروح فيها فيها بإذن ربهم بإذن ربهم بإذن ربهم بإذن ربهم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. والروح فيها والروح فيها بإذن ربهم بإذن ربهم من كل أمر. من كل أمر. سلام هي سلام هي حتى حتى مطلع الفجر. مطلع الفجر.